من تقعد الصبح يوم الجمعة وتلقى الريوق خلصان، مبقي لي فتات، ادري طير خو ما طير. خلاص الريوق. يا سلام، منو هذا الجميل؟ طبقنا السيارة، هسه نبرد. ايش ناخذ ايش ناخذ ايش ناخذ؟ هسه خلي الجمعة. هسه عندنا مهمة نوصل للحذاء، شلون راح نوصل؟ ما ادري. طلع المؤمن اللي بداخلك. هسه رايح اجرب لعبة البوكيمون، لقيت هنا بوكيمون قريب من يمي، وبعدين اروح للمول اجيب طرد اجاني، ان شاء الله تكون هدية. يعني رايح رحلة كاملة على مود ادور على بوكيمونات، والله ما يصير. مثل ما شايفين هذا المول، هاي طانة هنا، صورة هاي النافورة، هو هذا مكان النافورة بس مبدلين الديكور. المهم فخلينا نشوف احنا وين، خلينا نشوف شنو نظام هاي اللعبة الغبية. يا بس انا يم النافورة، وين البوكيمون؟ هسه جاي ادور على البوكيمون الثاني، خلينا نشوف وين تاليتها ويا هاي اللعبة. wow، بالطريق كله قفت بوكيمون. يلا صيده، صدته. انه البوكيمون. هسه نطانا بوكيمون بالمكتبة مال المول. مثل ما شايفين هاي المكتبة، نقعد ندور وين البوكيمون. كان اصيده لهذا البوكيمون، صدته يا ولد. هسه نروح نستلم البريد اللي وصلنا. نوقع. Tack så mycket. اخذناه هذا، خلينا نشوف شنو هو. وهسه اكيد من المحل الشرقي نسوي متطلبات الوالدة. شو تريد بعد؟ تريد اول شي فيري فيري فيري. يلا يا بعد قلبي، ترى هاي التليفون ما مكسور بس هاي لزقه. صوت انه البوكيمون. تعرفون ان هذا الطير جاي جاي. هسه نشوف شنو الطرد اللي جانا. الطرد طلع بطارية لهذا اللابتوب وخلاص، يلا بس عبالي هدية، كسر قلبي. هسه طبعا بعد ما خلصنا صلاة الجمعة ورحت جبت الطرد اللي انضربت بوري بيه، ولقينا كم بوكيمون، نقعد على سناب شات ننتظر الغداء الوالدة. اليوم شنو باقي له ودهن؟ واقول لكم شخصية بالسناب شات كلش احبها. انا متكرهك هشام ابو الهش. حشو الطقطقة، ايوه انت كذا حشو طقطقة كذا. تتذكروا هذا بالستار اكاديمي، هذا طبعا سناب شات مالته كلش رهيب، دوروا عليه. سناباته تونسني. اوه هي الباقي ويعصر عليها الوالد. صدقون اجاني اتصال من ابن عمي يقول لي تعال لقيت بوكيمون يم المستوصف ورايح اخذ البوكيمون، اشوف وين تاليتها ويا هاي اللعبة. لحد هسه 20 حادث مروري من وراء لعبه البوكيمون. والله ناعس ناعس مخدرات. هاي هنا من اكو واحد يدور على لعبه البوكيمون، فخلينا نشوفه وينه. هيوت هذا يلعن ابو الشغلة، الناس ادمنت. هذاك شفت هناك يدور بوكيمون، شو القصة؟ والله شغله تضحك. هذاك ابن عمي جاي يجيني، وهناك بوكيمون جاي اخذه، والشباب لقيت سابقيني جاي ياخذون البوكيمونات. ليه وين البوكيمون ما حصلته؟ وطلعوا عرب همينه، وكليتنا جاي ناخذ البوكيمون. وينه وينه وينه؟ هياته. هاي شو لازم اكبس؟ ها؟ ها بس اكبس عليها؟ ايه. هسه شوف هيك تطلع لك طابات. ايه كبست عليهم. ايه خلاص تجمع نقاط كل مرة. شنو هاللعبة الغريبة؟ الناس كلها ادمنت، والله مو حاله. هواي ابن عمي مشاركني الدرب، نروح ندور على بوكيمون بوكيمون. هسه نقدر نصوره زين هذا البوكيمون، واشمر عليه هاي، روح يا ولد. وينه وينه وينه؟ اوه صدته. هلا والله يا كبير. شيء جميل والله انه دمج بين اللعبة والواقع، صراحة عجبتني هالحركه. تصدقون قاعد انتظر البوكيمون، شغله ما زين. يعني تخيلوا لعبه بوكيمون هاي بالعراق او بالمنطقة الخضراء اكو بوكيمون، تروح للسيطرة والله شنو اريد اخذ بوكيمون، لا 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 لا، لو تروح على سيطرة مسدودة، عمو انطيني البوكيمون مالتي، خليني اخذ البوكيمون. بس شنو الشرطة راح يستفادون هنا، جيب 5 وتعال اخذ البوكيمون مالتك واطلع. والله شغله زينة، شغله زينة. ليش تقولون اللعبة ما زينة؟ لقيت يم محل قرايبي بوكيمون، خلفت والله القلب كذا قاعد بحضنه بوكيمون. سوف يتناولون يوم ابو مؤمل، ماذا تتناولون؟ شاورما. هذا مطعم شرقي يبيع قص وهالحركات، فلافل، شاورما house. wow حركات يا ابو مؤمل. مسويني ياكل اكل عراقي، راح فساد اداري. المعلم حيضبطنا، دا اقول له اريد شمع، اعطاني هاي ما تخلص من هنا السنة. ايش قوطيه شمع على قدي مرتبه. خلاص ضبطنا المعلم وهاي الصغيرونه. مشكور يا سيدي. هلا والله. اللي هنا نكون خلصنا ال vlog تقريبا. هلا والله، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اللي هنا وصلنا لنهاية ال vlog، بس حبيت اقول لكم رايي الشخصي بلعبة البوكيمون. لعبتها شفتها لعبة حلوة، فكرتها مو جديدة بالنسبة لي، اكو لعبة لعبها قبل سنة كانت نفس الفكرة ونفس الاماكن اللي رحت لها اليوم نفسها كانت، اعتقد طوروها وسووها بوكيمون. ما ادري ليش تهجموا هواي، يعني يقولون يلعبوها تافهين او فد شيء، اللعبة عادية وحلوه، وهذول اللي يقولون تجسس ما تجسس، ترى كايس كلاوات، يعني تجسس شنو؟ يعني ما يريدون يفوتون على بيتك بالقمر الصناعي يقدرون، فيعني شنو التجسس بالموضوع؟ عادي بس تروح على الخريطة على ال GPS نفسه. اعتقد تفيد اللي يحبون يركضون يخسسون من وزنهم، فانصحهم بهاي اللعبة تاخذها وتركض منها، تلعب وتتونس وتجمع بوكيمون ومنها تنزل وزن. ولا تنسون خلوا تعليقاتكم الحلوة حتى اختارها بكل vlog، اختار تعليق حلو وشاركوني صوركم شغلاتكم سوالفكم، انزلها كلها بال vlog، الحلوات انزلهم بال vlog، تدللون. ابوسه من القلب للقلب. كان معكم اخوكم احمد الاوسي. هلا والله. قبل لا يخلص ال vlog تعالوا اشوفكم شلون اسوي المونتاج للفيديوهات. بهاي الطريقة استخدم هذا البرنامج Final Cut اللي موجود بس على نظام ابل فقط وحصرا على كمبيوتر ابل اللي هو هذا، ما يشتغل على ويندوز. الويندوز انا ما اعرفه، بس احكي لكم عن الشغلات اللي انا استخدمها. وهذا البرنامج بهالطريقة اسوي مقاطعي الفيديوهات وهنا الصوت والموسيقى وهالسوالف، واخزنه وارفعه على اليوتيوب مثل هذا اللي هسه جاي تشوفوني بيه. لا تنسون تشتركون بالقناة حتى توصلكم الفيديوهات الجديدة.